السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفو لادمينستراسيون ديال ويندوز 2012. اول حاجه في لادمينستراسيون ديال ويب سيرفر ويندوز 2012 عندنا جيستيونير سيرفر هو لوتي برينسيبال باش نجيريو 2012. عندنا في السيرفر جيستيونير سيرفر فاش نحلو تيعطينا طابلو دو بور اللي فيه ناجوتو دي رولي دي فونكسيوناليتي للسيرفر اللي بغينا نسترو دي رولي دي فونكسيوناليتي، ناجوتو ان اوتر سيرفور باش نجيريوه. يمكن ابارتيغ ديال الجيستيونير سيرفر ممكن نجيريو بليزيور سيرفور ان ميم طون. بلاص ما غنديبلاصا من سيرفر لسيرفر نجمع لي سيرفر في كونسول وحده ونجيريهم، ولا ان جروب دو سيرفور الا كانوا عندي بزاف ديال السيرفرات يديرو نفس الفونكسيون يمكن نديرهم في ان جروب ونديرهم لادمينستراسيون اون جروب. عندنا الفوق هنا جيري باش نانستالي دي رولي دو فونكسيوناليتي ولا نسوبريمي دي رولي دو فونكسيوناليتي. اجوتي السيرفور اللي هي ديجا عندنا ريكورسيف طابلو دو بور. لي جروب ولا لي بروبريتي دو جيستيون سيرفور بار ديفو تيدير لاكتواليزاسيون ديال الفناتر ديال جيستيون سيرفور شاك 10 مينوت. يمكن لي فاش يديمر السيرفر تيديمر مع جيستيون سيرفور يمكن تاغيتي هاد الفونكسيونمون وتقولي ما غديماري لاش جيستيون سيرفور تلونسيه مانيوالمون. كاين اوتي فيه لي زوتي ديال السيرفر اشاك فوا تاجوتي واحد لو رول تاجوتي لوتي دادمينستراسيون ديالو هما لي كونسول ميم سي ديال جيستيون. بالنسبه في لي سورس نلقاو السيرفر لوكال فيهم لي بارامتر ديال السيرفر فاش نستري اول مره تيطلب منا غير المود باس ديال لادمينستراتور، يعني ما عندناش ما تطلبناش مثلا سميه لورديناتور. الوغ تيجينيري واحد السميه اللي هي تكون وين تيري وتتبع شي حروف وارقام 11 حرف ورقم. الوغ هاد السميه ما خدامناش في لادمينستراسيون، خاصنا نغونومو السيرفر. باش تموديفي شي بارامتر فهادو تكليكي عليا تديك البواط دو ديالوغ ولا الفناتر فين دير الموديفيكاسيون. مثلا بغيت نبدل سمية السيرفر وندير موديفي ونعطي سمية مثلا دي سي وندير اوكي وغاديمار. خاص يطلب لي الروديماراج نروديمار، نخليو هاد لي زيتاب نديروهم بالباور شيل. يمكن ليا نبدل من جروب دو ترافاي الدومين راه نفس البواط دو ديالوغ ديال نوت سيرفر. يمكن ليا ناكتيفي ونديزاكتيفي البارفير باغ ديفو راه اكتيفي. جيستيون ان ديستانس باغ ديفو اكتيفي. هادي إلا كنت نجيري هاد السيرفر ابارتيغ دان اوتر سيرفر خاص تكون هادي ماكتيفي. بيرو ا ديستانس ار دي بي ناكتيفيه. إلا بغيت ناكتيفيه بار ديفو تيكون ديزاكتيفي. اسوسيون دو كارت ريزو صلاح إلا عندي بليزيور كارت ريزو وبغيت نخدمو كارت ريزو وحدة مو فيزيكمون كاين بليزيور وين لوجيكمون يقدر يخدمو بحال وحدة. و كاين لي بارامتر تي سي بي بي لي بي في 4 دي سي بي و اي بي في 6 تكليكي يعطيك باش تموديفي لي بارامتر ديال لا كارت ريزو. كنا نموديفيو هادي تنموديفيوهم بلي كوموند. بالنسبة يمكن نكونفيغوري ميزاجور. يمكن ليا ناكتيفي لي رابور هادو بالنسبة تصيفط لي رابور لميكروسوفت و حتى البروغرام داميليوراسيون ديكسبيرونس يوتيليزاتور هاد جوج تصيفطو لي رابور لميكروسوفت باش تاميليوري البرودوي. كونفيغوري لا سيكوريتي رونفورسي دانترنت اكسبلورر باش نموديفي لي بارامتر ديال السيكوريتي دانترنت اكسبلورر بالنسبة للادمينستراتور و لوتيليزاتور. باش اكتيفي لي بارامتر سيكوريتي اميليوري. و كاين عندنا الفيزو اورير اللي هو مهم عندنا في الاكتيفيتي الكترونية، خاصنا كاين عندنا الدومين. لي زوتيليزاتور و لي زورديناتور كاينين في بلايص مختلفين في الموند، خاصها تكون مريقلة بيناتهم، وباش تكون مريقلة خاص يكون فيزو اورير واحد يمقاد الفيزو اورير هو هداك. كاين عندنا باش ناكتيفيو البرودوي
ناكتيفيو ويندوز 2012 بالكلي ديالو. هادي راه غير فيرسيون ديفاليسيون. بالنسبة للفيس اورير تشونجيه على حساب فين كان عندك السيرفر. مثلا كازابلانكا واخا الساعة ممريقلاش هنا. UTC جيم تايم نخليها UTC بلس 1. هادو لي بارامتر ديال السيرفر. كاين سو لي سيرفور تيبان لنا كاع لي سيرفور تنجيروهم ابارتيغ من هاد ما جيستيونو سيرفر. عندنا غير واحد اللي هو السيرفر لوكال. الا كان بليزيور سيرفور غادي يبان ليا بليزيور سيرفور. الا بغيت ناجوتي واحد السيرفور خاصني نشد طابلو دبور وناجوتي السيرفر. تاجوتي السيرفر بالاي بي ديالو ولا بالدي ان اس وتدير l'administration à condition qu'on active فيه الجيستيون à distance. pour chaque serveur فاش نسيليكسيوني تيعطيني زيفينمون اللي عندو. يعني بلا ما تديبلاصا عند السيرفر تعرف لي زيفينمون اللي كاينين في داك السيرفر. بالنسبة للسيرفيس فيشي ستوكاج هذا جيري ستوكاج اللي غيتشافو في موديل اخر. هذا بالنسبة للكونفيغوراسيون غرافيك. غنشوفو كيفاش نكونفيغوريو هاد لي بارامتر تسمى configuration post installation ديال السيرفر بلي كوموند باورشيل. غادا ديجا عندي واحد الفيشي مقاد فيه شنو خاصنا نديرو. الا باش تلونسي الاس اي انتيغراتي سي سكريبت انفيرونمون اللي هو باش نكتب لي سكريبت باورشيل. تكليك دغوات على ليكون باورشيل اللي ديجا كاينه في باغ دو طاش باليمنيه ودير اكزيكوتي باورشيل اي اس اي ولا ما ديماغي وغوشيرشي على اس اي وتلقاها. اول حاجه خاصنا نديرو هي نغونوميو لورديناتور. نغونوميو لورديناتور فهادي داخله في في الكونفيغوراسيون بوست انستالاسيون دو سيرفر. لان السيرفر فاش نانستاليو ما تعطيناش باش نكونفيغوري البارامتر ديالو. باش نغونوميو لورديناتور تخدمو الكوموند باورشيل rename computer ونعطيه new name ماشي ضروري نديروها لان بار ديفو الى عطيتو السمية غادي يعتبرها new name. يعني نقدر نكتب كوموند بهاد الطريقة ونقدر نحيد هاد new name الى عطيتو دي سي تعتبر ان دي سي new name. نسجل الفيشي خاص ريستارت انا فاش غادي نغونوميو ريديماري اللي هي غنديرو دابا غنكزيكوتي لا كوموند باش اكزيكوتي كوموند ان سول لين. كليكي في لا لين ولا سيليكسيوني لا لين ودير اكزيكوتي ماشي هادي تدير اكزيكوتي لا سيليكسيون. الا ما كنتش مسيليكسيون صح تعتبر ان لا لين كامل اللي غتاكزيكوتا. غادي ريديماري السيرفر. نشوفو بمورا فاش ريديماري السيرفر السمية تبدلات. يعني كانت عندنا ديك السمية اللي وين ومورا تسيري وشي ارقام وحروف ولات عندنا دي سي اللي هي السمية اللي عطينا. ليطاب الاخرى هي نكونفيغوريو الاي بي تاع الكونفيغوراسيون تاع السي بي اي بي. باش نكونفيغوري تاع السي بي اي بي نكونفيغوري الاي بي ونكونفيغوري الدي ان اس. تنديرو لا كوموند نيو نت اي بي ادريس. غير تبدا طابي تيعاونك باورشيل تكتب تعطو انترفاس اما انترفاس الياس ولا انترفاس اندكس. درنا اندكس ديما تكون دوز بالنسبه للسيرفر ولا درنا انترفاس الياس. انترفاس الياس بالنسبه للاي بي تسمى ايثرنت وبالنسبه للفيموير تسمى ايثرنت زيرو. بالنسبه للناس اللي يستخدموا فيموير تاخذ ايثرنت زيرو تلقى لاكارت ريزو سميتها ايثرنت زيرو. يعني السميه اللي عندي هنا هي اللي غادي نخدم. الا غونوميتها بشي سميه اخرى خاصنا هي اللي غنخدم في الكوموند.
بمعنى عندي ايثرنت ندير ايثرنت ندير هادي ايثرنت 0 ندير ايثرنت 0 اي بي ادريس نعطي الاي بي 172 16 0 10 نعطيه الماسك نديرو سلاش يعني لا لونغ ديال البريفيكس يعني مش عارف لا لونغ البريفيكس ريزو ندير سلاش 24 ممكن لي نزيد حتى الديفولت جيت واي باسري بار ديفو 72 16 0 10 إلا عندي إلا ماشي ضروري ديرها إلا كما إلا عندك ديرها إلا معندكش بلاش ماشي ضرورية شنو اخر بالنسبه لكارت ريزو هادو هما لي بارامتر ديالها غادي نشوفو انه راه مكاينش تي سي بي اي بي مكونفيغريش يعني كاين لي بارامتر بار ديفو و فاش نيكزيكوتي الكوموند نرجعو نشوف شنو طرا نيكزيكوتي هادي سي بيان تيكزيكوتات نرجعو نشوفو واش تكونفيغيرا الاي بي هادوك لي بارامتر اللي عطيتهم هادوك بقاو لنا نكونفيغيرو الدانس باش نكونفيغيريه تنديرو set DNS client server address نعطيه نفس بحال الكوموند الاولى مع انترفاس اندكس ولا انترفاس الياس نعطيه انترفاس اندكس 12 وندير السيرفر ادريس شوما لي سيرفر دانس الا عندي بزاف تنديرهم ندير بيناتهم فيرغول ندير مثلا سلاش 10 اللي هو السيرفر لوكال ندير مثلا 172 16 0 20 مثلا عندي جوج لي سيرفر دانس اكزيكوتي كوموند ونشوف شنو يطرا نرجعو لكارت ريزو نلقاو انه راه تكونفيغورا دوك جوج لي سيرفر دانس انا عندنا شنو من ورا داكشي غنديرو فين درنا سيري مع بارتي كونفيغوراسيون بوست كونفيغوراسيون ديال السيرفر ندوزو ليطاب ديال كونفيغوراسيون ديال سيرفيس اكتيف ديريكتوري يعني شنو خاصنا نديرو اما خاصنا انستاليو رول اكتيف ديريكتوري باش نانستاليو رول graphiquement تجي اجوتي رول فونكسيوناليتي سيفون تنختارو اجوتي رول فونكسيوناليتي تنختارو السيرفر فاش بغينا انستاليو الا بغينا نانستاليو في نوتر سيرفر تنسيليكسيوني عندنا ديجا اللي خاص تكون اجوتينا من لي سيرفر اللي غنجيرو من هنا سيفون اش من لوغو اللي غنستاليو سميتو سيرفيس ا دي دي اس هاد الفناتر باش اجوتي ليا في اوتي لو زوتي دادمينستراسيون وهاد سيرفيس اكتيف ديريكتوري تنستالي معاهم شحال من حاجه منها جيستيون استراتيجي جروب اوتي دادمينستراسيون ديال اكتيف ديريكتوري سونتر دادمينستراسيون اكتيف ديريكتوري شحال من حاجه تنستالي ميم طون خاص دير هادي اجوتي فونكسيوناليتي سيفون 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 ودير انستالي هاد العمليه مغاش نديروها بجرافيك ممكن تدار ندير انولي العمليه نديروها بلي كوموند باورشيل باش انستالي فونكسيوناليتي تندير انستال ويندوز فيتشر ونعطيو السميه النيم سميت السيرفيس هو ادي دومين سيرفيسز هكذا سيرفيسز وذهب باش هاديك الفينيتر اللي كانت طلعت ليا ديال اجوتي لي فونكسيوناليتي ودرت اوكي تنديرها بانكلود سب فونكسيوناليتي لي سب فونكسيوناليتي اللي محتاجة هاد السيرفيس وانكلود ماناجمنت تولز و لي زوتي دادمينستراسيون بالنسبة للنيم ماشي ضروري ديرها يعني تقدر دير كوموند بهاد الطريقة وتقدر تحيد نيم وتخدم صحيحة لأن بار ديفو تيعتبر أن هادي هي النيم اكزيكوتي هاد الكوموند غدوز لانستالاسيون l'installation دازت يعني راه دار ليك سكسيس
داز افيك سوكسي، ما تحتاجش الديماراج مزيان. ليطاب الاخرى هو ندير بروموفوار للسيرفر اون كونترولور الدومين. نمشيو لغرافيكمون نشوفو ناكتواليزيو نجستيونيو السيرفر، لان خاصنا 10 دقائق الا بغيت تبان هاد الميساج اكتواليزي مانيوالمون. تيعطيني راه مانستالي واحد لوغول مي خاصو الكونفيغوراسيون بوست ديبلويمون، يعني مورا الانستالاسيون خاصني نكونفيغوري شي حاجه اللي هي بروموفوار سو سيرفر اون كونترولور الدومين، يعني نرد السيرفر كونترولور الدومين. هادو دايرك لاسيستون ديال الكونفيغوراسيون سيرفيس اكتيف ديريكتوري. اول حاجه خاصني نختار واحد من ثلاثه لي زوبسيون اللي كاينين. لوبسيون الاولى اللي هي ajouter un contrôleur de domaine à un domaine existant، يعني اللي كان ديجا عندك ان دومين وبغيت تزيدلو ان اوتر كونترولور دومين اللي هو هذا، يولي هذا هو الكونترولور الدومين الثاني ولا الثالث ولا الرابع ولا شوف لو نومبر ان اللي عندك وزيد لي واحد، يعني هذا يولي زيد. ديجا ما عندناش تا كونترولور الدومين، ما عندنا تا دومين، اذا ما غاش نديرو هاد لوبسيون. الشوا الثاني ajouter un nouveau domaine في une forêt existante، يعني ديجا واحد الفوري ونأجوتي فيها واحد دومين جديد اللي يكون هذا السيرفر اول كونترولور الدومين في هذاك الدومين الجديد. ما عنديش فوري جديد، ما عنديش ديجا فوري، اذا بقى داير الشوا الثالث يعني كريي اون نوفيل فوري. نعطيوها السمية afppt مثلا .com، ندير سويفون. نيفو فونكسيونال الفوري، يعني شكون هو اصغر سيرفر عندي في الفوري، تنختار النيفو فونكسيونال ديال الفوري. في هاد الحالة عندي اما 2008 ولا 2012، اما العادي اما R2. سيرفر دي ان اس واش انستالي ما انستالاش، كاتالوج جلوبال بما انه اول سيرفر في الفوري ضروري يكون كاتالوج جلوبال، و كنترول الدومين و ليكتور سول بما انه خاص يكون ديجا عندي دومين باش نديرو. وهاد دي اس ار ام خدامة في ريستوراسيون داكتيف ديريكتوري، تندير واحد المود باس باش نريكوبيرو تحت لاكتيف ديريكتوري، ولا مشينا المود باس ديال الادمينستراتور. سويفون غادي يقول لي مكايناش ديليغاسيون ديال دي ان اس، لان عطينا النو معندناش ديجا ديليغاسيون هذاك ديال دي ان اس. ماشي مشكل هاد الميساج غير افيرتيسمون. سويفون غادي يختارنا نيت لو نو نبدلوه الا بغينا نبدلوه. سويفون هنا لو زومبلاسمون فين غتحطنا لا باز دوني اكتيف ديريكتوري، جورنو ديفينمون و الدوسي صفور فين غادي يكون. بار ديفو تيكونو في سي ويندوز. بغينا بلوس ديال البيرفورمانس ممكن نحطهم في ديسكتوري بوحدو باش تكون بلوس دو بيرفورمانس. انا حنا فيها غير جوست ان انفيرونمون دو تيست، ماشي مشكل نخدم بار ديفو. من بعد تعطيك الريزومي داكشي بغيت دير وافيشيك سكريبت باور شيل الا بغيتي اوتوماتيزي من بعد لوبيراسيون. سويفون غادي يفيريفي واش كلشي مزيان، اللي يكون خضرا الامور مزيانه، و كلشي ديزافيرتيسمون ماشي مشكله. وانا الا كانت شي حاجه ما واش دوز لا انستالاسيون داك الدكتور غيعطيك كروه حمرا هنا وكاش كاين مشكل. غالبا تيكون سي بي اي بي ولا ما كانش مكونفيغوري لو بي، ولا تيكون لا كارت ريزو مكونيكتياش في اللحظه ديال الانستالاسيون، خاص يكون كونيكتي. الا كانت هداك كروه حمرا ماغاش هاديك الانستالاسيون تدير انستالي. هاد العمليه مبغاش نديروها غرافيكمون، غنرد نديروها مانيوالمون بكوموند باور شيل. ليطاب غنشوفو انه بلو سامبل نديروها بلي كوموند بلا ما نبقى نستناو داك الاسيستون يدوزنا من فينوتر لفينوتر بقى يتعطل. تنديرو انستال
انستال ADDS، اما دومين اللي بغينا نديرو نوفل دومين في دومين فور اكزيستون، نقول نوفل دومين كونترولور. اذا ديجا عندي ان دومين بغيت نزيد هاد سيرف كوم دوزيام ولا تخوازيام ولا انيام دومين في هداك الدومين، ولا ADDS فورست. الا بغينا نكري واحد فورست جديدة تنعطيه دومين نيم و ppt.com، ونعطيه شنو اخر في لي بارامتر. كاين نبدل بزاف لي بارامتر، خويا الحاجة لي ديجا بار ديفو في الجرافيك راه تبقى بار ديفو بزاف لي كوموند. عندك فيها مجموعة ديال لي بارامتر اللي ما عطيتيهمش بار ديفو تياخد لي بارامتر بار ديفو، يعني كلشي بار ديفو مسلكني. ندير انستال ADDS فورست اون اكزيكوتي كوموند. غادي يبقى لنا واحد المود باس غيطلبو في لي كوموند بانه هو السيف مود باسورد ادمنستراتور. ما الا بغينا نكتبوه بالصيغه ديالو باش ميطلبوش، غديرو converts to secure string as plain text، او ديري مثلا باس word وديري force. الا مبغيناش نطلبو نديرو بهاد الطريقة هادي اكزيكوتا الانستالاسيون ديال اكتيف ديريكتوري. الا ما عطيتش هاد البارامتر غيطلبو ليا غيطلبو هنا في البارشل. عندي ديجا نعطي كلشي كاين، نكزيكوتي هاد لا كوموند voulez-vous continuer le procédé de cette opération، ندير وي بوتو ونخليه يدوز الانستالاسيون. نشوفو هنا راه عطانا vous allez être déconnecté، وغادي ريديماري السيرفر باش عطانا يدوز المود ديال اكتيف ديريكتوري، يعني يدوز من كونترول الدومين عادي من سيرفر عادي لكونترول الدومين.